بسم الله، نتكلوا على الله. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله انكم تكونوا في احسن الاحوال، بخير وعلى خير. راه فيديو جديد الاخوان بتاريخ اليوم الاخوان 27/4/2025. الله يدير الخير، تبارك الله، اللهم بارك. عندنا واحد عملية ارسال الاخوان لخريبكة. الناجي اللي كنت دوزت معكم نهار الاثنين، حتى هما خريفه وخريف ودار على ولادها الاخوان، اللهم بارك، تبارك الله. كما قلت لكم الاخوان، المشرى ديالها 3700، 74000 ريال، والده خروف وخروفه وباقا حوليه الاخوان. والخل اللي بغى شي سليعه مرحبا، راه غتكون عندنا ان شاء الله غدا شي سليعه، لا سخر الله راه غتكون عندنا شي سليعه. ومرحبا بالاخوان اينما كان، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الله يسخر المولى، وبقاو معنا تلحوا في الكار، وتحياتي للجميع. تبارك الله، اللهم بارك. الاخوان، بالنسبة للسن راه نيه، الثمن راه جد جد مناسب، واللي بغى شي سليعه مرحبا، راه يتواصل معنا النمرة 0603 67 49 21. بالنسبة للخريف وكادا الاخوان، والخريفه راه هي هذيك، والام راه باقا نيه، الام راه باقا حوليه الاخوان، راه باقا غادية زايدة، غادي عاطيه في الزياده. وتحياتي للاخوان اينما كانوا، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تبارك الله، اللهم بارك. بقاو معنا تلحوا في الكار.